رجاله يا رجاله تعالى يا زوز تعالى. يا عم ايه يا عم انت كنت فين كده؟ مفيش يا اسطى، كنت بقضي مصلحه كده على السريع. خاربها انت مصالح. النبي بطل نبر انت بس عشان الدنيا تمشي. مصلحة ايه يا عم؟ قول لنا بصور. ايوه يا اسطى مقضيها مصالح، فيها ايه يعني؟ الكلام بقى على ايه يا عم زوز؟ هنروح نجيب بلح يا اسطى. النخله دي بتاعت مين؟ من النخله بتاعت ابويا الجديده. يا ابن اللعيبه يا زوز، ده انا كان عيني على النخله دي. يا ابن الذين يا منا، كان عينك على النخله؟ اي خدمه يا عم. لا يا عم بعدنا على بكره يقفش. عم ما تخافش والله العظيم ابويا مش هناك ومش هيجي. اسطى والله العظيم هنتقفش. يا عم ما تقلقش بقى، مش هيعمل لنا حاجه. كل مره بتقول لنا كده. يا عم مالكش دعوه، خليك واثق فيها المره دي، مش هيجي خالص ولا هيقفش. طب يلا عشان نلحق نجيب بلح يا عم. يلا بينا يا جدعان، بس انا مش هطلع النخله من الاخر. امال مين هيطلع على الشجره؟ وانت ما تطلعش ليه؟ ايوه يا اسطى النخله بتاعت ابويا وانا مش هطلع. خلاص يا منا سيبك منه هنطلع احنا. ماشي يا عم، ده بارد وعاوز كل حاجه احنا اللي نعملها. اقسم بالله يا اسطى لو غلطت تاني مش هاخدك معايا. خلاص بقى يا جدعان، المهم نجيب بلح. ايوه انت همك على بطن. يلا بينا يا رجاله. النخله اهي يا جدعان. يا ابن اللعيبه يا زوز، ده مليانه بلح. عيب عليك يا اسطى، ده البلح فيها زي العسل. هنفضل ناكل بلح لحد ما نشبع. براحتك يا اسطى، الشجره بتاعت ابويا وناكل براحتنا. ايوه زوزي اللي مروق علينا. عيب عليك يا اسطى، ده احنا هنخربها. يلا بينا. بصوا بقى يا جدعان، النخله هي زي ما اتفقنا، بس انا مش هطلع. انتوا عليكم تجيبوا البلح اللي انتوا عايزينه، بس انا مش طالع فوق. يا اسطى لو طلعت وابوك جه قفشنا. يا عم ما تخافش، قلت لك ابويا مش جاي النهارده. كل مره بتقول كده وبتضحك علينا. يا عم خلاص بقى، ما قلت لك مش جاي، هو فيلم. خلاص يا جدعان اهم حاجه ناخد بلح. ماشي يا عم خلصان. من اول بقى واحد هيطلع النخله. خلاص يا جدعان انا اول واحد هقطع. وانا اللي بعديه يا عم. خلاص انا اخر واحد يا جدعان. خلاص يا انت اول واحد، يلا بقى اطلع النخله. يا جدعان البلح اللي هجيبه بتاع الواحد. ليه يا اسطى مالينا كلنا؟ لا يابا كل واحد هيطلع يجيب لي نفسه. يا عم وانا موافق. ازاي بقى يا اسطى وانا مش هطلع هجيب لي نفسي بلح ازاي؟ يا عم لما نجيب كلنا كل واحد هيديك شويه. يا عم خلصانه. انا ادي شويه من بتاعي. وانا اديك شويه من البتاع. حبايب قلبي، ما كده كده نخله ابويا يعني، وانتوا بقى تاخدوا بلح براحتكم. انا هطلع بقى اجيب بلح يا جدعان. احدف يا اسطى احدف. امسك يا اسطى البلح ده. ايوه بقى. ايوه. البلح ده بتاع شنقول. ايه احدف لي يا اسطى، احدف لي. البلح ده بتاع شنقول. ماشي يا اسطى هنشيلهولك، احدف. ده البلح ملوش حل. اي خدمه يا اسطى، ده احنا هنخلص على النخله كلها. ده لما اطلع خلص عليهم كلهم. يا اسطى بس لما تجيب هتديني شويه. خلصانه يا عم. خد بقى امسك دول واوريك اجيب بلح قد ايه. ماشي يا اسطى، انزل بقى انت بقه يلا. ماشي يا اسطى انا نادر اهو. بص بقى انا هجيب بلح قد ايه. يا عم يلا هات، بس هات اللي تجيبه. مش هتجيب اكتر مني. بص يا اسطى انت وهو، انا اروح اجيب شنطه عشان نحط فيها البلح عبال ما منا يجيب البلح كله. ماشي يا اسطى هات الشنطه بسرعه. عم عيب عليك، ده انا هجيبها واجي في ثانيه. البلح البلح البلح. اكيد النخله النهارده البلح احمر فيها وبقى زي العسل، اما اروح ابص عليها. يا نهار ابوكوا اسود، انتوا بتسرقوا البلح؟ ده انتوا نهاركوا طين. انت يالا يا نهار اسود رحنا في داهيه. يا نهار اسود، ده بالزوز يالا. هو انتوا لسه شفتوا حاجه؟ تعالوا لي. يا منا انزل بسرعه بالزوز كده هنتقفش. هنعمل ايه دلوقتي؟ هنعمل ايه؟ انا مش عارف انا اعرف ازاي. طب وسوسي راح فين؟ هيجيب الشنطه بقى له ساعتين. انا هنزل لو ابوها قفشنا هيموتنا. يا ابوكوا اسود، انتوا لسه شفتوا حاجه؟ والله يا عم مالناش دعوه. ما عملتوش حاجه، ده انتوا خلصتوا لي على النخله اللي حيلتي. ولا ابنك زوز اللي جابنا هنا. ابن زوز وكمان بتكذب. طب لو هو اللي جابكوا هو فين طيب؟ والله راح يجيب شنطه وجاي عشان يحب البلح. كمان بتكذب. ده انتوا ليلكوا طين معايا النهارده. تعالوا لي. ايوه بقى انا جبت الشنطه، ده زمان العيال جابت شويه بلح ما لهمش حل. يا نهار اسود، ده ابويا قفشهم. خلاص والنبي. خلاص ايه؟ هو انتوا لسه شفتوا حاجه؟ ده انتوا هتتكتفوا في النخله دي لتاني يوم. هعمل ايه دلوقتي؟ هعمل ايه؟ لا يا عم الحاج سيبنا نروح. تروحوا؟ ده انتوا هبطوا هنا في الشمس لحد ما تتسل. قلبنا زي عيالك يا عم الحاج. عيال مين يا ابو عيال؟ ده انتوا النهارده هتتكتفوا وهتموتوا. يا نهار اسود، ده ربطهم في النخله وكتفهم. لا ده انا انفد جلد انا بقى. سلام. احسن تستاهلوا عشان تخلصوا على البلح بتاعي. والنبي يا عم سيبنا، ده احنا هنكلام. هسيبكوا ايه بس؟ ده انتوا هتموتوا. يلا بقى خليكوا انتوا هنا. ربطكوا ربطه حلوه. مع السلامه. والنبي يا عم النبي يا عم النبي. افك ايه؟ ده انتوا هتموتوا من هنا لحد الصبح. يا رب الكلاب تاكلكم.